بسم الله الرحمن الرحيم. معكم دكتور بهلولي، دكتور فيتيرينير. اليوم حبيت نحكي شويه على بوليميك تاع لافيون فيرت. وهو اليوم ان شاء الله حبيت نقدم واحد ليتود داروها التوانسه اون جونفي 2018. تحكي اون ديتاي، يعني قالب علمي على هذا الفينومين، وحطوها في الجورنال اوف نيو ساينس. وهذا ليتود حكيت على الفينومين هذا بشكل معمق. حبيت انا نطرحه اليوم ان شاء الله، وان شاء الله اللين تاع ليتود ان شاء الله نحطو في الديسكريبشن بالنسبه للاخوان اللي حابين يتعمقوا وحابين يفهموا الفينومين هذا، يحبوا يقراو ليتود يعني بشكل اعمق. بس محمد ان ريزومي خفيف على هذا ليتود. الريزولتا تاع ليتود هذه لقاو هي دي زانومالي اورغانوليبتيك 100% لي كا تاع لي 50 كا اللي داروهم. لقاو لو بي اش سوبيريور ا 6، لي كولور اون سيرفاس لقاو فير اون 56% لي كا، او ا بروفوندور لقاو فير نت ا 100% لي كا، l'odeur en surface لقاو putride en 56%، et à profondeur لقاو putride prononcé à 68%. Et l'aspect à la toucher en surface visqueux en 56% et en profondeur collant en 68%. السؤال المطروح دوكا ليه كأقل كأشتها فوق 6. بس بالدراسة هذه أنه يدير سيرموناج مسكولير، يعني الأنيمال يكون فاتيغي ويكون ستريس، يكون على دو ستريس. ليه؟ باسكو من جهه ممكن ترونسبور يكون بعيد بزاف فالانيمال يحيا، من جهه اخرى ما كانش اللي يديروا بزاف لا ديت هيدريك، فهذاك اللي يكونوا كودرون اليمونطاسيون الانيمال يكون كان فاتيك، فهذاك لا فاتيك و ستريس يكونسوم لو ديبو دو جليكوجين، فلاسيديتي اوتوماتيكمون هذا لو ديبو يكون ما كانش، يكون ناقص، لاسيديتي تكون ما كانش، فلاجيت كادافيك الفينومين تاع لاميتيراسيون كوموندي تكون ما كانش، لا تيبي اون برانسيب تاعي ما كانش، باسكو لو ترومبلمون مسكولير هذا كله ما كانش. فهادو كل يعني لي فاكتور لي فافوريزينير بي اش يكون سوبيريور ا 6. بالنسبه لي زوريجين تاع الموديفيكاسيون اورغانوليبتيك سوبرفيسيال، لقاو في لا سوبرفيسي تاع الكاركاس لقاو ريش اون سودوموناس. لو ميليو فافورابل تاع cette gène اللي هو لو بي اش 7 اللي يعطينا الكولور جون افير. لو بسودوموناس هذا كيكونسوم الاكسجين، فيعطينا الميليو انايروبيك بور مولتيبليكاسيون دي زوتر بكتيري انايروبيك. هذوك لي بسودوموناس اون برينسيپ، لي بسودوموناس يديروا لنا لا كولوراسيون فيرت، اون بليس يديروا لنا عندها فينومين عندها كاركتير بروتيوليتيك اللي فزتنا التكستور مسكولير يولينا بلوس كو ديال لارتياسيون تكستور مسكولير. اون بليس لي بكتيري انايروبيك اللي تجي فافورابل تاع السودوموناس يدينا لا برودكسيون تاع لي بيروفات. لي بيروفات هادو اللي يعطيونا لودور ديزا بوتريد هذاك اللي كيما قلنا المشبع. بالنسبه لي زوريجين دو موديفيكاسيون اورغانوليبتيك بروفوند، il y a des micro-organismes, il a appelé les pigments verdâtres à partir de la myoglobine. La bactérie qui trouve le pH supérieur à 6 avec la diminution d'oxygène, dit la production de l'hydrogène soufré. L'hydrogène soufré, il y a le myoglobine. Il y a un sulfomyoglobine. Sulfomyoglobine, il y a la coloration verte avec l'odeur désagréable. Donc, qui est ça une diète hydrique avec stress, le pH يكون عالي، لا هيدروسيون تكون عاليه، فلا كوب تاع المسك يكون سيش. بالنسبه للزوموساكسون كاين تيرم جميل حكاو فيه في الفيديو اسمه دي اف دي، دراي فيرم دراي دارك فير دراي. دي اف دي دارك هي لا كولور سومبر، فير هي الكونسيستونس فيرم، دراي هي الكاركتير سيك. En conclusion, donc, il y a un phénomène qui est la putréfaction profonde et superficielle et le pH
musculaire supérieur à 6. بالنسبة للبيترفاكسيون بروفوند il y a un sport des sports anaérobiques يجي un tube digestif ويدخل la carcasse par la toxine d'abattage فيها l'hydrogène soufré اللي يدينا la formation vers par la sulfomyoglobine. بالنسبة à la putréfaction superficielle il y a la contamination bactérienne par un défaut d'hygiène يكون riche en pseudomonas يعطينا la coloration verte. بالنسبة le pH supérieur à 6 في المسكل l'origine تاعها هي la surmenage musculaire et le stress avec la diète hydrique. Avec les facteurs de chaleur et l'absence de la diète hydrique ou on a des problèmes تاع la viande verte. Pour éviter هذا الفينومين لازم أول حاجة لازم la présence de la diète hydrique et من جهة أخرى لازمنا الخدمة تكون في الجيان في النظافة ومن جهة أخرى لازمنا ريفريجيراسيون رابيد سورتو في لي سيزون شود ومن جهة أخرى الحاجة الإسونسيال باش نيفيتيو لو بي اش لازم يكون البي اش سوبيريور ا 6 لازم يكون الانيمال يكون اوروبو يكون ني با ستريس لازم نمينيميزيو لو ستريس بشي نقدر. هذا هو الدراسة اخواني كملنا اليوم الفيديو ان شاء الله استفدتوا منه. بالنسبه للاخوان اللي حابين يطالعوا على ليتود شرح لكم في الديسكريبسيون باش بالنسبه للناس اللي حابين يتعمقوا ويفهموا ليتود بشكل اعمق. والسلام عليكم.